حضرناهاش لاباس، mais كانوا الفريق تاع جمعية وهران وين جاو وحوسوا résultat، mais profitaو l'occasion اللي راح المدرب سي سليماني اللي نشكروه بزاف. وهذه هي ال football، حنا نتقبلوا كما نقولوا الهزيمه، وهذا هو. احنا beaucoup plus دوكا نخمموا المستقبل. اللاعبين كامل ادوا اللي عليهم، بالك الحظ ما حالفناش، و surtout غياب المدرب اللي كامل اللاعبين شغل خرجوا قبل الماتش، قبل ما نلعبوا كانوا خارجين عن الاطار. نظن هذا الفريق سبق لي ولعبت له contre، كما يقولوا contre تموشنت في المجاورات اللي فاتوا. نظن كانت عندي شوية نظره عليها، واليوم الحمد لله les joueurs طبقوا التعليمات وفوز مهم خارج الديار. واللمسه تاع المدرب بانت. ما يخفالكش باللي حنايا عانينا هاد السيمانة وجا l'entraîneur جديد حاج مرين اللي عاود حيانا من جديد.